اخوان السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت لكم فيديو اخر ديال ايودات باش نكملوا السلسله ديالنا. غادي تلقاو في يوتيوب، سيروا تابوناو راه ولا غنقلح فيه لي فيديو. الفيديو ديالنا اللي غادي نهضر فيه على واحد الايوده اللي اللي كيشدوها العيالات اللي كيكونوا حاملين، اللي هي امباراساداس، وكيكون عندهم الرياسكو لابورال. دونك سيروا تفرجوا فيها، زوينه بزاف، غادي تفيدكم. الا ما فاتكمش دابا تفيدكم في المستقبل. يلا سيروا ديروا لايك، كومونتير، بارطاج الفيديو ديالنا في يوتيوب. كنحبكم بزاف، تهلاو في راسكم.